أنا لما من غزة، أنا هيني لابسة أواعي العيد، لكن إحنا ما عيدنا بسبب الحرب. أنا بحكي معاكم من برج الجلاء اللي قصفه الاحتلال الصهيوني. صرنا باليوم العاشر للحرب، وليلة ليلة ما بننام، وإذا غفيت عيوننا نصحى على صوت القصف والدمار. بنخاف أولها لكن نفوسنا قوية لما بنشوف صواريخ المقاومة بترد الغارة بغارة. فكرونا بالموت والدمار بدنا نستسلم، مش رح يكون ولا يصير، ورح نضل صامدين على أرضنا في غزة العزة، وندافع عن القدس والشيخ جراح والمسجد الأقصى مصر نبينا محمد. مش رح نركع ولا يرهبنا صوت المدفع. رح نموت شهداء فدا القدس والأقصى، وإذا عشنا بنعيش بعزة وكرامة. رغم الخوف والقصف والدمار صار عنا أمل نرجع لأرضنا، نرجع لفلسطين، نرجع لأرض الأجداد، نرجع للأرض اللي حبيناها بدون ما نشوفها، لأنه روح أجدادنا وأجداد أجدادنا فيها. نرجع للمجدل وحيفا ويافا وصفد وبيسان ولكل فلسطين، ونصلي بالأقصى. قالوا اليهود المحتلين لما احتلوا أرضنا الكبار بيموتوا الصغار بينسوا. اليوم بنقولهم الكبار ماتوا صحيح، لكن علمونا وربونا ما ننسى أرضنا. هاي الصغار كبروا، وإحنا اللي حنرجع أرضنا فلسطين من النهر للبحر، غزة وضفة وقدس و48. إحنا بنقولهم فلسطين كلها وحدة، وإسرائيل إلى زوال.